اجيت اكل من بيك بالسعودية، دا اجرب اول مرة. اخذت البطاطا والناجت وهاي الصوص مالته، اشوف طعمه. You and I. اعملي لك سيلفي. وي selfie. No thanks. Hi guys, how are you? اليوم أنا على الكورنيش مال جدة مال السعودية، فراح أخذ لكم جولة بيه. كلش حلو المنظر، بس الجو حار وشوية دبك، فراح اشوفكم اياه. Okay guys, let's go. وهسه اني على كورنيش جدة. طبعا احنا جينا هنا سياحة، فدا اصوركم. شوفوا الاجواء، هي الاجواء كلش حلوة بس شوية حرارة والجو دبك، يعني شوفوا ما شاء الله كلش حلو. المهم فهسه بدنا نمشي انا وبابا وماما وراجعين للسيارة، وصارت الدنيا ظلمة، احتمال بالشتاء يجوز يصير احلى. تقولي راح. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ صوتي رايح، شلون أحكي؟ المشكلة. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ اليوم أنا جيتكم فيديو جديد. طبعا صوتي رايح لأن مريضة من السفر. هسه دا أمشي على الشارع، شو يسمونه هذا ماما؟ شارع؟ مسجد قباء. فأنتوا تشوفون أنا لابسة حجاب اليوم لأن هنايا كلش مسلم، يعني مسلمين هواية، فلازم ألبس احتراما. شوفوا الأجواء هنايا كلش هواي ناس، مو مثل أمريكا يعني يمشون على كيفهم قليل. شوفوا ورايا ما شاء الله، استوهم طالعين من الصلاة. Thank you. You're welcome. Oh my God, it smells so bad. شنو شو اسوي؟ خلينا نجرب، نحن مش جرب. كويس كويس.